لك تعا ولك. يا وسخ. وين؟ مسكوا لاخوي. بدك اكسره ها؟ مرحبا، السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، احبكم، ربي يسعدكم يا جماعة. اول شيء صلوا على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اليوم فكرة تحدي بين ثلاث اشخاص، انا، عمي، اخوي. يا جماعة سوينا قبل هالمرة هذا الفيديو هو ميت التخبي، يعني راح نتخبى. هالمرة راح تكون بالبيت، هذيك المرة سويناها، لا وسويناها كمان بالبيت، مرة كمان سويناها بالبيت، مرة كمان سويناها بالبيت، كمشتي بالبركون بالبيت. المهم يا جماعة ربي يسعدكم. فراح نسوي التحدي بيننا ثلاثتنا. عمي راح يتخبى، اخوي محمد راح يتخبى، انا راح اطلع عليهم، او انا واخوي راح نتخبى، عمي راح يطلع علينا. طبعا يا جماعة المدة 3 دقائق لكل واحد، لبين ما لا انا لا انا ما لا انا خلص finito. المهم يا جماعة ربي يسعدكم، راح اشوف مين راح يبلش قبل، او انا بس انا بالنسبة لي انا بس بستناكم لحتى تتخبوا. ممكن بستناكم لحتى تتخبوا، انا ببلش اول واحد، بعدين انت من الاصغر للاكبر، بعدين انت، بعدين عمو. تمام. جاهزين؟ انت يا عمري، انت يا عمري 12. جاهزين؟ جاهزين. بسم الله الرحمن الرحيم، خلينا نبلش. يلا. ربي يسعدكم يا جماعة، حاليا انا هون بستناهم لبين ما يتخبوا اخوي محمد وعمي عمار، وبعدها انا راح اطلع لفوق ادور عليهم. المهم يا جماعة ما بعرف اذا الاضاءة صح، لاني انا ماسك الكاميرا وبصور حالي والكاميرا ما فيها شيء يعكس مشان اشوف انا حالي. المهم ما لنا بكل هالقصة. طبعا يا جماعة اليوم الفيديو هو مو التخبي، هو مقلب بعمي. okay مجهزين كم شغله لعمي لوز، خليكم معنا لبين ما اخوي محمد يساوي المطلوب عليه. في شيء مطلوب من اخوي محمد راح يساويه، وبس بس خلص راح يبعت علي. طبعا كل شيء مصور عند اخوي محمد، روحوا لعند اخوي محمد. طبعا يا جماعة هلا اجى دورنا انا وعمي. تمام، هي ميلا طلعت، دخيلها جوا وليك، دخيلها جوا، دخيلها جوا. ها؟ اين هي؟ والله ما بعرف، رولا هونيك انت. تمام، اذا فيك تحسن تطلع فوق. ها؟ شمس طلع. ادخل لجوا انت بسرعة. عمو عمو شوف، طلع اذا بتحسن هونيك بالزاوية، شوف هونيك كرتوني. تمام، ادخل تحت، عرفت؟ تقلب الكرتوني عليك، تقلب الكرتوني عليك، ايوه هونيك. تمام، تقلب، فهمت انت علي شلون؟ بحيث انه اذا فتح ما يشوفك، عرفت؟ عمو بدي اتخبى انا، لاني انت جهز امورك لبين ما نتخبى. تمام، بدي اترك التليفون هون يصورك. تمام، وين وين احط لك هي؟ حطه هون. ها لا التليفون هون عمو، هو اذا بصور، عم بصور عجل. لا ان شاء الله بصور. تركت لك التليفون هون. okay تمام تمام. يلا سلام. ربي يسعدكم يا جماعة. طبعا اخوي محمد سوى اللي عليه، صورت له المو حلو. المهم يا جماعة هلا عمي هو على اساس هو متخبي مشان ما انا اجي اشوفه، وانا بعرف انه هو بالقبوسه. ان شاء الله تكون تصور. المهم فعمي هلا حاليا على اساس هو متخبي مني، بس انا بعرف انه المهم هلا هو بس جرب يفتح راح يحس انه خلص ما راح افتح له، ما راح اخليه يطلع. وهون بتبلش الفكرة. جاهز؟ اوعك اوعك ميلا. طيب ربي يسعدكم. okay بس نعدل الاضاءة هون. راح اطلع انا اسوي حالي بدور على عمي. هي بتصير للبس وحده بالوحدة. قد ما بتعيط، قد ما بتساوي، قد ما بتحكي، ما حدا بسمعك. في حدا هون. حمودة انزل من السطوح. حمودة شفتك. حمودة انت من السطوح. في صوت الدبك وما دبك، اسف. okay بنعتذر على صوت الدبك ما دبك، بس صار في عنا عرس بالحاره. بس يا جماعة طبعا جهزنا. المهم حمودي هلا راح تقول له انه ايه okay خلص الوقت، حلو؟ بس قلت له او لا لا سهلة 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 انزين شفتك. بس انت سهلة اللي انزين شفتك. حمودي حمودي انزل شفتك، انزل شفتك حمودي، شفتك مرتين. انزل. وين شفتني؟ بحكي بقول لي وين شفتك. انزل. طب ايش عرفني انه انت فوق؟ انزل. بس خلص الوقت. ها ربع. خلص الوقت؟ خلص الوقت. طب وينه؟ خلص الوقت عمو، عمو خلص الوقت، ربحت. عمو خلص الوقت، ربحت. No no no. ربحت ربحت، تعال خلص الوقت. ربحت. هوني هوني ربحت. هلا وين متخبي؟ تعال ربحت. طلع ايش حيطة، طلع شو عم بسوي. تعال ربحت. عمي بتصير احلى غرفة واحلى بس. ضلوا ضلوا ما اطلع ابدا. مفتاح؟ لا ضل جوا خلاص انسى. مفتاح؟ لا عم بمزح معك. لا مو احلى غرفة بتصير للباس. تركي كثير حلوة للباس هي. مفتاح انا بس مفتاح. ما حدا بسمع صوت ابدا عندك. مفتاح. خليك جوا. افتح بكسر الباب. ها؟ اكسره، تعال اكسره. مفتاح ما عندي صوت، انا على البلكون جيران محمد. ما بيطلع الصوت يا دوب نحن سمعانين صوتك. لك افتح يا محمد. عندي صوتك. لك افتح. يا وسخ، على اساس امنت فيك انت، على اساس خبيتني هون. ربحت انت. ربح ايش شو ربحت؟ جايبني جوا. طير وكذا، ضل جوا. لك عمو حمودة ليش هيك بتسيب يا عمو؟ حرام عليك. ضل جوا. حمودة افتحها. ما في. حمودة افتح، ما راح ارفس الباب. ها؟ ما ضل جوا. لك افتح، اجري انكسرت. ساعة كاملة ضل جوا برو. نام. اصبعتي اصبعتي ارطل لي اصبعتي، ارطل لي اصبعتي. ما رطل لك شيء، بين عندي. ارطل لي اصبعتي. اسحبها. لا طلع. اسحب. افتح حمودة. ها حمودة افتحها، على اساس خبيتني انت. نعم انت واحد. عمو عم بعده ما عم بعد. رامي رفسه رفسه. عم برفسه ما عم بعد. عم بضربني. جولك جولك. حمودة اذا اطلع لبرا ما بدي اغلط. ها افتح. بضل جوا. بدي اطلع ليك. افتح لك. بضل جوا. لك افتح. بضل جوا. بقول لك افتحها. ما في. اذا فتحت لك شو بتعطيني؟ اها اها بدي اكسره. ها؟ ما خرجك. بدك بدي اكسره. حبيبي خلي بدي ارض لي ايدي. اذا فتحت لك شو بتعطيني؟ بدك افتح لك. بدي اخرع عليك وعلى اللي بدي اسمع كلمتك. افتح لك. خليه خليه. بدك افتح. لا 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 خليك. ضل جوا. بدك افتح لك جاي. بدك افتح لك. من سابع المستحيلات، لا ممكن. ايش بتعطيني اذا بفتح لك؟ ايش بتعطيني؟ بعطيك كل شيء. افتح. افتح. تعال بعطيك كل شيء. لا بدي اثبات. شو اثبات؟ بدي دليل. استغفر الله رب العظيم على هالنهار. لك افتح اجري صاروا يوجعوني، افتح لك افتح. لك افتح. حموده بعد بعد، حموده بعد، حرام عمك بعد يا وسخ بعد. تأخر عليك وعلى عمك، افتح. عدد. بعد يا وسخ، بعد يا وسخ، بعد. افتح. اطلع اطلع عمو. اطلع. وعلى النهار سمعت في كلمتك. طلع طلع طلع، شوف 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 الجيران شو عم تطلع. اطلع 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 اطلع. هات ايدك، هات ايدك، هات ايدك. اي راسي. الله. وين؟ وجهك يا حمودة، تخرب وجهك. حمودة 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 حمودة، لك ليش هيك كبيت مي؟ ليش كبيت مي؟ لا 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 عمو عمو عمو. لك لا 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 حمودة. يا وسخ يا وسخ. يو يا وسخ يا وسخ. صحة صحة. بروك بروك بروك، ريح بروك ريح. ما وسخة ما وسخة بقول لك، ما شفت انت من هيك. طلع طلع طلع. يا بروك بروك بس بروك بروك، اجيب لك شغله عشان طيب. بروك بروك بروك، قلت له لا تساوي هيك، قلت له لا تساوي هيك، بتعرف قلت له لا تساوي هيك. حمودة عن جد انت وسيخ. طب مو هيك مو هيك، على اساس قلت لي تحبسه دقيقة ونمزح معه وكذا، بس مو هيك. ما وسخة الولد، ما وسخة. هي جهاز رفع، هي جهاز رفع. لا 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 عمو عمو، لا مو هي مو هي، بتكسر بلور، بتكسر هي. عندي عندي خلص، عندي عندي عمو بقول لك. على فكرة بصور انا هاد، بس عم بشوف شو اسمه يعني عن جد المنظر كثير بشع. طيب يو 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 يا يا حمودة ما وسخة. يا عصير الليمون حمودة، عصير الليمون حمودة، عصير الليمون. والله لو عصير تفاح لما ازعل، بس ليمون عمو. عيوني اجى عليك عصير، افتح لك المي. تعال تعال هون، تعال هون، قرب هيك، قرب هيك، قرب هيك. لا لا عيوني. سوري سوري. خسي خسي ما وسخة، خسي خسي راسك، خسي راسك كله عيوني بودرة. عيوني صار يحرقوني ربي. عيونك بحرقوك؟ خسي رجع، خسي رجع، خسي. إذا ما بدك. حمودة لا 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 مش هالبيت، هالبيت مش هالبيت، عندي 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 عندي، خلص خلص خلص. حمودة إذا بتيجي بدي أسوي لك معك مشكلة، ها بدي أسوي معك مشكلة بقى حمودة. جيب جيب، اعطيني بشكيرة حمودة، اعطيني بشكيرة مشان عيون عمك، اعطيني بشكيرة. هات بشكيرة. هدي بروك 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 شوي، ما بخليه يجي بروك. هدي. عبى الكاميرا كمان بودرة. هلا هلا بعطيك انا اغراض. اعطيني بس شغله مشان عيونه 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 بس. إيه؟ بعرفه لسه دلوقتي. حمودة اذا بتجي لهون بدي اسوي معك مشكلة، لاني مو هيك المزح. خو مس خو خو خم. فركن فركن هيك، فركن فركن هيك، طلع شلون اذا عينك قصيان فيها شيء، فركن هيك. فركن هيك بمشي الحال. طلع انا عباني عبى الدنيا عبى الكاميرا. حمودة دخل عليك ها يا وسخ. يو يو هدي هدي يا وسخ يا وسخ، بالله حاج. قلت لك مو عصير ليمون. قلت لك مو عصير ليمون، والله قلت له مو عصير ليمون. حمودي قلت لك عصير ليمون، لا لا تاكل هوا. اقعد عمو خلص. حمودي عود هنيك عمو، هنيك ما بصل لك. عود هنيك لاجيب لك شغله عشان تدخل احممك. خلص صلح صلح. بتدخل عليك وعلى الصلح. مو عصير ليمون؟ عصير ليمون؟ عرفني انا. جنبه في تفاح. امسك يا مصيخ، والله عم بمزح، والله عم بمزح، والله عم بمزح. عمو عمو ربي يشفيكي بكل شيء ربي. اقسم بالله شريكي بكل شيء. بفتح الباب، بفتح الباب. يوي يوي ضحايا. عليك انت. يا ايش صار؟ ايش صار؟ راسه. دم. دم؟ ايه ايه هات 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 شغلي، هات شغلي. ما كانت عم تصور وحياة الله ما كانت عم تصور. مسكه هو طلع ببالي راسه، ببالي راس عمي عبوجة اهو. مسكه لاخوي، مسكه لاخوي. عم عضه من راسه، عم عضه من راسه، عم عضه من راسه، عم عضه من راسه. طبعا السر شفتوا هيك مشكلة شلون بتفكوا القصة العالم؟ يا حفصة والله ما في كلمة زفرة الا ما صارت بالفيديو. عمو طلع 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 طلع. شفت كمشتك اياه، حسيت انه انت عم تمثل. بشرفك عمو. ايه تمام. بشرفك عمو، بشرفك. انا سويت معك شيء؟ لك عمو، عمو عمو حمودي. بطنك انت بطنك. لا لا خلص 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 خلص. طلع بشرف بشرف هيدا. ها خلص okay. ربي يسعدكم يا جماعة. طبعا حاليا نعيمان على فكرة انا من انت اقول لك اتفقت وانت صدقته. انا سويت لك، طب انا سويت لك شيء؟ انت متفق. طب كبيت مي عليك؟ لا. كبيت بودرة عليك؟ ناولته البودرة شيء؟ تمام ناولته. okay. ما عم صور افعالي؟ هو انا بصور عمو، انا عم بوثق، انا عم بوثق ابن اخوك شو عم بسوي فيك. انا عم بوثق شلون ابن الاخ صار بهالزمن. عمو انا ما... okay okay. المهم نعم انت لك ثلاث ارباع الخاطر. على فكرة انا طلعت فكرة المقلب كله والله العظيم. ايش عبالك؟ والله العظيم انا طلعت فكرة المقلب كله. وانا خلاني انفذ. هو النفذ. مقتنع معه انا. اي والله. وانا ندمان. تصيلح انت وياه. عليك يا ابني. بس لا تنسى انه هو كب عليك عصير ليمون، وانا كنت متفق معه التفاح. انا كنت متفق معه التفاح. انا كنت متفق معه التفاح. والله بقتلك، والله بقتلك يا حمودي. ها حمودي، حمودي دقيقة بس، دقيقة عمو حمودي. اشرب وسكر القنينة، شوف سكر القنينة. انا كلمتي ما بتصير تنتين. حط القنينة حمود على الزيق. يا اصبح انت اللي قتلنا. لا عمو لا، ما بتصير تنتين، انت اللي يلا روح روح بدك تسوي لي؟ ايش تسوي له؟ بعبي البيت كله. ها؟ عبيه انا بعبيه. ما بدها، ما بدها الانفعال، ما بدها الانفعال، ما بدها واحد يطول. عدي عدي بس دقيقة. طلع طلع طلع. عمو عمو دقيقة بس، بس دقيقة. ايدي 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 طلع ايدي على المكسورة. وهون صار لازم نتدخل. شباب شباب. عطني الكلب. قلت لك، قلت لك انا قلت لك انا من البداية معك، بس لما شفتك مالك معي اضطريت اصف ضدك. انا ايش بساوي؟ وانت بتعرف ما بهمني انا لا عصير ليمون ولا عصير تفاح. عشان تعرف وجع العضة، شوف وجع العضة بس بس سكرة سكرة سكرة. عمو عمو خلص منشاني انهي القصة، انا باخذ لحقك بعدين عندي. شكرا. المهم يو ما صورت الضربة. ارجع ايدي؟ لا. المهم يا جماعة مثل ما شفتوا عمي رضي بحبنا وسامحنا وتصالح هو واخوي محمد. طبعا انا كنت يعني الوسيط بيناتهم. المهم شكرا كثير لكم الاثنيناتكم على صلحكم، وانا بتفهم انه بحب العائلة المتحدة المتائيه. okay المهم بدكم شيء؟ لو وصلنا هذا الفيديو، اذا حبيتوا الفيديو حطوا like، اشتركوا بالقناة، استنوا فيديو جديد. كان معكم محمد عمو رامي، والسلام عليكم. يوتيوب I love you، احبكم. هيك مش جاي بس كف واحد. شيل انت شمار فسك، شيل الكاميرا. شيل الضحك علي قالنا هنا، شيل دار فسق انت والكاميرا ها رامي. اجت تجنوني ها؟ لك شيل الكاميرا. دا امسكك ها، بتعرف منين ها؟ دا امسكك اخليك تتولول ها؟ دا امسكك يا رامي اخليك تولول. خليك. وي عمو لك انا بحبك عمو، لك صدري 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 لك صدري. لك لا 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 لا. بني موصل كله بغار من هون. عيبه. روح عليك روح عليك. طب شوفه ناجح نجاحه غامض بنجاحه، هاد كم واحد ضاغط عنده طريقة مو بالموسيقى، نجاحه فعلي هي الحقيقة.